السلام عليكم الكبيدات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير صحه جيده. البنات الفنات ديالي، اليوم جيتكم بفيديو جديد، فيديو ديال اختي حداقه، يا اختي والتاويل، يا اختي مع اسماء. المهم الغزاله ديالي كيف ما كتشوفوا، المهم راكم عارفين هنا عندي الحيوط بيضين هاد الكبيدات ديالي، وانا صبغتهم بالصبغه نتاع الزيت باش البنات راكم عارفين بناتي صغار كياكلوا الشوكولات، كياكلوا كيبقاو غاديين وكيتملسوا ليا في الحيوط. وبانوا ليا دابا منين ضربات الشمس بانوا لي الحيوط كلهم عرفت ما نعاودش لكم كي دايرين. صافي درت البنات هذا البول هذا فيه الماء وجافيل، الله يعز الجافيل، اجافيل نقى اللي بغى ينقي اجافيل 69 ولا 70 سنتيم، 79 سنتيم. كناخذ البنات نتاع اكسيون واعر هذاك الخضر. المهم البنات غنبدا معكم المسيح. المهم هنايا البنات كلشي هنا وصلت لي المرقه، هنا البنات انا وصلت لي المرقه. صافي هنايا البنات غادي نمسح بحال هكا، هنا نتوما على هذا الشكل هذا، هكذا خواتاتي، هكذا الله يعز جابر اختي، بحال جابر كتحمقني انا. هانتوما البنات على هذا الشكل هذا، صبعان يبقاو هنا متراسين. شوفوا الحيط بناتي قهروني، كنقيل نمسح، عييت والله العظيم الا عييت البنات. المهم غادي نكمل هاد الجهه، كندوز غير تدويزه خفيفه، ما كنخليش زعما داك الشيء كيتكاثر وكيتفاخر. كل مره كنمسح جهه، كل مره لا التليفون حتى هو. هانتوما اختي، الو شكون؟ لاباس عليك؟ بخير؟ كي دايره الصحيحه؟ كلشي مزيان؟ يا نهاري يا صاحبي. المهم غزالات نمسح عاوتاني هاد الجوينه هادي، لا اله الا الله وصافي. مع الدار تبارك الله ما شاء الله مضويه بزاف، غير قد هكا كتبان فيها. وانتم هنا مرقه ولا صباغه ولا بصله ولا بطاطا، هادشي مسحو ليا انا يا اختي قهروني. اش غنقول لكم، كلشي موسخ. هانتوما الابيض زوين وخايب في نفس الوقت. مسحو هنايا، اما هنا عاوتاني كتبات ليا الستيلو. وانتم كتشوفوا البنات المهم الغزالات ديالي نتوما كيف ما كتشوفوا صافي انتقلت للحيط الاخر. المهم ما نعاودش لكم البنات الحيط الابيض الصراحه دغيا كيتوسخ، وباش زوين انكم تصبغوا بالصباغه ديال الزيت اللي عند وليدات. شوفوا كتمسحي تبردي القلقل. المهم الغزالات ديالي كيف ما كتشوفوا معايا المرايات، اليوم غنمسح عاوتاني المرايات حيت دغيا كيتغبروا سبحان الله. مع كنحل انايا البالكو دائما باش تخرج اختي الطاقه السلبيه، كندير القران، كنبخر شويه ولا كندير عود الند باش هذيك الطاقه السلبيه كتخرج. الشياطين يا اختي كنطردوهم من البيت، باش كتدخل لنا واحد الطاقه اللي هي زوينه، واحد الطاقه اللي هي ايجابيه. دائما حلوا الشراجم، حلوا البالكوات، واخا ما تقولوش لا العجاج، حلهم واحد الساعه ديال المكانه ومن بعد سدوه ونيت. بعد بنادم كيجفف كتنشف الدار يا اختي وكتدخل لينا الطاقه الايجابيه وباش يدوز لنا ان شاء الله النهار زوين. المهم هنا كيف ما كتشوفوا هادو غادي نمسحهم، ها هما غنمسحهم غير بليله جيت. المهم خليكم معايا البنات، ما كاين غير برا الشيشه. دائما مقيقين على هذا الشكل هذا يا اختي، وشحال المسحه ديالهم زينه، فنين حمقوني البنات. البنات كانوا جاو عندي الصديقات ديالي هنا، عرفتي البنات حمقوهم وقالوا لي سبحان الله العظيم، قال لي ملي شفناهم في الفيديو ماشي بحال ملي شفناهم يعني مباشره. وانا براسي قلتها لكم، قلت لكم راه مباشره تشوفوهم يعني عاطيين حقهم في الشوفه وجايين زوينين، يعني ما جايينش مشارجين كيف قلتوا لي. والله العظيم جات ديك المره الصديقه ديالي كانت عندي هنا في العشيه، دارت معايا كسكروت وقالت لي الصراحه، قالت لي جاو فنين، قالت لي كيبانوا زوينين، قالت لي وبالعكس قالت لي ديك البلاصه جات يعني قلت لها راه واخا كاينه المرايه، قالت لي واخا كاينه المرايه، قالت لي جاو كيحمقوا، قالت لي تما في هذا. قلت لي سبحان الله ما عطيتش حقهم في الفيديو كيف ما مباشره. سبحان الله العظيم حتى اللون ديالهم ما عطاش حقه، حيت هذا جولد، داك الجولد حيت كاين بعض الجولد اللي كيكون داير غير بحال الذهب. هذا داك الجولد ديال 24 اللي في الذهب ديال تواركه بحال هكاك داير.
المهم الغزالات ديالي راكم عارفين ديكوراسيون دابا كلشي. ملي كندخل اليوتيوب كنشوف كلشي الناس عندهم مرايات، حيت قلتو لي كلشي بداتيه مرايات وبنتي كذلك. منين دخلت كنشوف كنلقى تبارك الله في اليوتيوب اي فيديو تفرجت. انا كنتبع اليوتيوبر بزاف، اي فيديو تفرجت فيه كنلقى دايره هنايا هذوك الطوال اللي دايرين كيعوينات نتاع الشاش، هنا كتلقايها دايره مرايه كبيره الشاش، هي كتلقايها دايره هذوك الدوارات ديال الدجاج. يعني هادشي اللي خارج حاليا كلشي ديال الديكوراسيون كلها دجاج. والصراحه عجباتني تما، حتى المسيح ديالها ما عذبتنيش، قلت لها غفرت انا ما كنخليش الحاجه حتى كتعفن وتضبب وتوسخ. دائما كندوز، دائما الحاجه دوزوا عليها، كتخملوا دوزوا عليها، واخا نقيه عاودوا دوزوا عليها. المهم الغزالات ديالي دابا غادي نرجع للمرايه ديالي ديك النهار حيت مسحتها معكم، ودابا بانت لي عاوتاني تغبرات. لا جات تما وكانوا هذوك اللعيبات الباطنه البنات حيدتهم من تما لاني غير كنت دايرهم، غير درتهم هنايا البنات هنايا هانتوما، درت هادو هنايا. وهاد اللعيبه هادي كنت خديتها البنات من تالي وقيله ولا العام اللي فات، خديت انا وصاحبتي، خدات الكحل وانا خديت البيض. المهم درتهم هنايا في هاد الحويط. المهم الكويزينه ديالي راها نقيقيه، كنقي انا كلشي البنات هانتوما. عاد غنشوف اش غندير للغديوه. صافي هنايا البنات كيف كتشوفوا هنايا غنضربها بواحد المسحه فاعله تاركه. عييت نقلب على شي حاجه نجيبها هنا في الوسط زوينه ما بانتش لي اختي تحجم عمرك يا عيني اختي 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 اختي. المهم الغزالات غادي نحيد هادو كيف كتشوفوا هكذا. المهم الغزالات حيدت هذوك التصاورات هنايا صافي، وغنبدا نمسح، غنبدا ندوز. تبارك الله نقيقيه، ما بانت لي شويه مغبره هذاك الشيء. على شوف الصغيرين ديالي يا اختي يا اختي كلشي اختي متيول، كلشي يا اختي. ها انتم البنات هكذا صافي يا اختي، كلشي بقى مقاد واختي، كلشي بقى مخيمن ومتيول يا اختي. وبنادم هو اللي تهلا في دارو، الانسان خدام ما دام اش غيجلس يدير؟ غيجلس يحكي وشوفي لك القناه وخملي وبارك الله الهضره الخاويه. سمعتي ما سمعتي؟ حنا العيالات ملي كتكون شي مرا كبيره تقول لك سيري شوفي قناتك، بارك الله الهضره الخاويه. الهضره الخاويه ما دام تجيب ودابا انا وليت بحال امكم الكبيره. ها بنياتي الله يرضي عليكم مسحوا تقولوا اختي وتهلاو في رجالتكم يا اختي هكا كتقول لي امي، كتقول لي امي قاب لي دارك، قاب لي دارك بنيتي وجمعي دارك وتهلاي في راجلك تهلاي في بنياتك وتبارك كيف ما كتقول لي الوالده ديالي كنقول لكم حتى انا. كلشي نقي كلشي ناضي كناضي كيف ما قلت لكم. صافي فوهت الدعوه، راه منين شي ساعتين وهي محلوله الباب. صافي الغزالات ديالي دابا غادي اش غادي ندير بحال هكذا، غادي نسد البلكونه وغادي نسد الباب هاد الورق هذا على هاد الشكل يا اختي. يا اختي انا رانا حادقه تبارك الله عليا، خاص غير راجلي سيتني مصداقه. نتوما البنات هذا كيبقى يوحل ليا هنايا في هاد التقابيل، هاد العقيق هذا كيبقى يوحل ليا في التقابيل البنات. المهم غادي نحيدو، دائما كيدير ليا بحال هكا مع هادو فيه دايرين بحال الوريضات والتقابيل فيهم عراض. شوفوا البنات حتى اللي ما كتعرفش تقاد هذا ما كتجيهاش بحال الاخرى غتشدي من هنا على هذا الشكل هذا. كاين بزاف اللي كيلقى مشكل انه ما كيعرفش يقاد الريدو، غتشدي بحال هكذا ديري هكذا البنات صافي، حيت هو راه صعيب شويه انا بعض المرات كيعصبني. صافي وكنهز وكنحط هنا ها شوفوا باش كاع يتصاوب كيجي على هذا الشكل هذا هكذا الغزالات ديالي. صافي من هنا كنهزو من الارض شويه باش ما يتغبرش ليا، وهكذا المنظر. شو البنات الغزالات ديالي دابا دخلت معكم الكوزينه. شنو غادي ندير لكم؟ غادي ندير لكم واحد الدواء ديال السعال اللي هو اش غنقول لكم واعره البنات. كنت درتو الراجل اللي كانت قتلات والكحه يشرب في الدواء يشرب والو البنات. هذا للاطفال والناس الكبار. المهم الغزالات ديالي كان راجلي شدت واحد الكحه خايبه، نضت البنات درت ليه هاد الخلطه هذه السحريه، هاد الخلطه السحريه البنات. عرفتوا البنات في العشيه درتها ليه
المهم هذيك الجوج درتها ليه وشرب ونعس، عرفتي ناض مخير. والله قلت نتقاسم مع خواتاتي، كنت قلتها لكم ديك المره في اللايف، ولكن دابا غادي نديرها خاصه بالاطفال الصغار والكبار. قلت غادي نديرها باش تعم الفائده، ولا كان شي واحد كيقلب في اليوتيوب تخرج ليه خلطه سحريه جدا ضد السعال. كتجري على الكحه واعره، يعني كاين بزاف ديال الخلطات، وكاين بزاف ديال الحوايج، ولكن هاد الخلطه والله من التواعر. المهم الغزالات انا بناتي عرفتي شنو غندير ليهم؟ درت ليهم كاس ديال الحليب، غادي نسخنوا ليهم البنات، غادي نسخنوا هو الاول. هنايا عندنا معلقه كبيره ديال العسل، عسل ديال السدره البنات. هو هذا جابوا لي بابا، ها هو هذا العسل هذا ديال المغرب، خاص بالمرض، لان بابا كيجيب عسل السدر، كيجيب بزاف ديال العسل، كيعجبو يتهلا في راسو في صحيحته وفي وليداتو وفي مراته. دائما كيجيب لينا، كيجيب كل واحد كيجيب ليه واحد جوج ديال الاعشاب. كيجيب هذا ديال السدر، عطاه ليا قال لي هذا مزيان ملي تكون فيكم الكحه، ملي تكون فيكم تكونوا مرض ويكون فيكم الحلاق نشربوه. المهم معلقه كبيره نتاع عسل ديال السدر. ما كانش عندك العسل ديال السدر ديري غير العسل الحره، ماشي العسل العاديه، العسل الحره ياك. وهنايا راس معلقه، انا حيت غادي ندير غير القد، راس معلقه ديال سكينجبير البنات مطحون على اليد. هادشي كله مطحون على اليد، راه جبتو من المغرب. راس معلقه ديال سكينجبير مطحون على اليد، راس معلقه ديال الخرقوم، وراس معلقه ديال الكمون البلدي مطحون على اليد. هادو البنات غادي ندير دابا هاد الحليب هذا في الطنجره يسخن، ومنين غادي يسخن عاد نزيد عليه هاد الشيء هذا البنات. هاد الشيء هذا مع داك العسل ما غيحسوش به البنات، غيشربوه بناتي عزيز عليهم الحليب. حتى كانوا ما بقاوش كيشربوه ورجعوا لي عاوتاني، ولاو يحمقوا لي عاوتاني عليه. المهم الغزالات ديالي كيف ما كتشوفوا معايا غادي نشعل على البوطه على هاد الشكل هذا، وغادي نكب هاد جوج كيسان هنايا ها هما ديال الحليب. انا غندير لهم غير التقاده، غادي نشوف واش يبغيو يشربوه لي، وان شاء الله يشربوه، لان فيه داك العسل ديال السدر، والعسل يعني كيكون حلو، يعني غنديروا لهم ونشربوا لهم. وتا الا ما بغاوش يشربوه، الصغيره تقدر تدوزو، الكبيره عندي شويه بعكاكه مفشه بزاف فوق القياس، واي حاجه ما عجباتش تبقى تعوج عليا واخا زوينه. المهم البنات نقول لها كولي باش نشري لك شي حاجه. البنات دقه بطله للكحه او للسعال، كل واحد واش كيقول ليها، دقه بطله. بغيتي ولدك يبرى، بغيتي بنتك تبرى، بغيتي راجلك يبرى، بغيتي انت تبراي، قتلاتك الكحه، تحلوا فيك البيبان بالكحه. عرفتي راه الكحه كتبقاي تكحي حتى البيبان هنا ضلوعك كتحسي بهم صافي تفورا، وبالاخص مساكن الدراري ما كيقدوش يصبروا. المهم هنا البنات غادي نخلي شويه الحليب ديالنا يغلى، ماشي يغلى غير يسخن، وغادي نكب عليه هاد سميتو هذا، وغنخويه ليهم نيت في الكيسان، وغنحشيهم في الميكرووند حتى يجيو. منين يجيو غادي نسخنوا واحد شويه، ولا نخليه غير هنا في الطاوه، نسخنوا عاوتاني واحد شويه ونكبوا ليهم. ما عندنا ما نديروا البنات، هذا غادي نديروا ليهم حتى الليل باش يسخنوا عليه، ما ديروش ليهم وتخرجوهم البنات. هذا حتى الليل ملي يجيو ينعسوا، وغادي نعطيه ليهم، ما نعطيهش ليهم اليوم عندهم لاطيرنا، عندهم يمشيو يخرجوا بدوك الضواء وداك الشيء ديالهم ديال هنا اوروبا، داك الشيء الله اعلم. المهم غادي نديهم كون ما كانوش غيخرجوا غنشربوا ليهم وغيجلسوا، والدار سخونه تبارك الله. المهم الغزالات ديالي هانتوما كيف ما كتشوفوا اختكم راه دايره المجهود ودايره فوق من المجهود. نتمنى ان الفيديوهات ديالي تبارطاجيوهم، نتمنى انكم توقفوا معايا تدعموني. الحمد لله كندير واحد المحتوى اللي هو زوين، اللي هو مفيد، يعني كنفوج عليكم، كنضحككم. شكرا لكم، شكرا على الكلام الجميل ديالكم. المهم ها هو هذا البنات بدا كيسخن، صافي غنقص من البوطه، غندير هذا العسل ديال السدر. كيف ما قلت لكم ما كانش عسل السدر ديروا بعدا على الاقل العسل حره، ما ديروش البنات العسل العاديه ديال السكر، هذيك راه غير السموم، حنا بغينا نداويو. صافي البنات هنايا كيف قلت لكم الخرقوم سكينجبير، والراس ديال راس المعلقه. ها انتم اختي والله يجيب الشفاء للجميع، اللون ديالو كيجي بحال دايرين فلان هكذا كيبقى داك اللون. دابا انا خصني نديرو ليهم فقريات اللي ما يبانش ليهم هذا اللون بحال هكا، ما نديروش ليهم في الكيسان باش يشربوا ليا البنات. ها نتوما
وما نعاودش لكم الريحه طالعه زوينه البنات ديالي. كيف ما كتشوفوا معايا خدتكم ها هي جات. غنمشي غنضرب واحد الدويره في فولفورت نشوف شنو كاين. فولفورت الصراحه كيجيب ميزات زوينين، كيجيب لعيبات زوينين، بالاخص اللي باغا تشري موينات، باغا تشري شي حاجه يعني ديفيرون يعني على اكسيون، شي حاجه اللي سبيسيال ما كتكونش بزاف اختي. ايوا البنات، وقلت خليني نقولها لصحاباتي وهلياتي وحباباتي والكبيدات ديالي ونفوج عليكم ونعطيكم واحد الطاقه ايجابيه. واللي بغى يربح العام طويله حمادي، واللي مكتئب يدير بحالي، واللي بغى يهضر العام طويل. المهم الغزالات كيف ما كنقول لكم ديما، دائما تهلاو في راسكم، دائما فكروا في راسكم، دائما الحاجه الزوينه خليوها لراسكم والناس تاني، الناس اللي عزازين عليكم واللي كيعزوكم في قلوبهم. المهم الغزالات ديالي قلت غندير لكم شويه النشاط حتى شاط. ويهني ذراعي يفضحي شمال قومة سيور ما يميت السحاب نفوسان تحشومة دعيان الصمدة عذيري غديري هنا غاتلو يما غاتلو يما ويهني ذراعي يفضحي شمال قومة. ديالي انا كنبغي نوصل لكم واحد الفكره، ان الانسان اللي هنا قانط، اللي طالع عليه الدم، حاولي انك تنشطي راسك براسك، حاولي انك ديري شي حوايج اللي كيفرحوك نتيا، ديري شي حوايج اللي غيغطيو على هاد الكآبه وعلى هاد الجو الكئيب اختي. هذا راه الا ما حاربتيش انا راه عرفتي انا راه كندير معاه التايكواندو كيجيني من الجنب نجري عليه، يجيني من هنا نجري عليه، خالقه السعاده لراسي وما كنتسوق لحد. واللي بغى يهضر العام طويل، اللي بغى يقول شي حاجه العام طويل، انا كندير داكشي اللي كنرتاح فيه. المهم الغزالات ديالي شريت لبنتي هذه لاطيرنا، وباش تشوفوا مساكن ما عندهم الزهر بدات كتنقط الشتاء. على الله يا مولانا، منين نخرجهم مع الخمسه غادي يهزوا هذه هكا بحال هكا الضواء ويبقاو يغنيو. راكم عارفين هاد البلاد هذه الاعياد ديالهم وداكشي كيفرضوهم عليك انك تمشي باش يمشيو حتى الدراري وداكشي. وانا عارفه بناتي غادي يفرحوا غيمشيو يفرحوا وغيلعبوا وهذا، نفوج عليهم في هذا الاكتئاب هذا. المهم خديت لها هاد لاطيرنا هذه راه كاينه في تيفي، والبنات غنوريكم شنو خديت من اكسيون، شي حاجه واعره بلاتي نوصل وغنوري خواتاتي داكشي مأصل على حقه. يلا خواتاتي خليكم معايا. هنا الفولفورت شوفوا شنو لقيت بحال هادو اللي كاينين في اكسيون، غير هادو مربعين البنات وجايبينهم ب 6 اورو، يعني بحال نفس الثمن ديال اكسيون. شوفوا الغزالات هنا في فولفورت اللي كانت باغاهم ولا اللي ما كانوش عاجبينها الاخرين، هادو مربعين زوينين. هادو بالنسبه حتى المرايات الحاجه الدوش زوينه، ديريها يا اما واقفه ولا بالعرض. فنه ديال اكسيون البنات كيجيبوهم يا اما مقوسين يا اما كيجيبوهم مربعين، وفيهم شي مهم راكم شفتوا كي دايرين. هادو في السامبل البنات و 6 اورو، ما عرفتش 6 اورو هادي. انا بانت لي 6 على ما تكون 9 بانت لي 6. واحد الحاجه تارت الانتباه ديالي اللي كاينه في اكسيون البنات، كاينه في اكسيون كنت خديتهم راهم عندي، كنت ديجا وريتهم لكم متتبعات ديالي اللي قدام. شوفوا البنات جابوهم ديال اكسيون منين دورتهم لقيتهم ديال اكسيون. هانتوما كاتبين عليهم فولفور دايرين 7 اورو، هنا غاليين. وجايبين البنات حتى الصغار ديالهم، هانتوما شوفوا كي دايرين. وجايبين البنات، جايبين الغزالات ديالي حتى الصغار ديالهم، ها هما 2 اورو 50. هادي يا اختي واللي جابت اكسيون داكشي زوين. ديجا جابوهم وكي كيتجابوا كيطيروا. حنا هادشي لقيناه في الكارطونات باقي حتى ما استفوه، لقيتهم في الكارطونات هزيت من الكارطونه. اصلا هما حالين الكارطونه اختي، لقيت داكشي في الكارطونه هزيته اختي وحليت كارطونه اخرى حتى هي هزيت منها. المهم الغزالات هانتوما خديت اختي هادو، شوفوا كي دايرين. عرفتوا البنات الجمال. انا يا اختي الجولد عرفتوا البنات غادي نعواج على الجولد. راه اختي راه الجولد انا راه ما خلا ليا عقل، راه فين ما لقيت شي حاجه صفراء اختي كنشريها الله يستر. هانتوما شوفوا البنات كي دايره فنه. قالت لي صاحبتي ناخذوا 3، قلت لها ناي ناخذوا غير 2. علاش ناخذوا 3؟ الشي هادو 2 هكذا متوسطين، هادو راه متوسطين البنات. هادو 2 شوفوا الرجيلات ديالهم كيف دايرين شي 6 اورو 49 الوحده. شوفوا شحال زادوا فيهم البنات. الصراحه ثمنهم غلا منهم، ولكن البنات راه يستاهلوا الصراحه. ثمنهم غلا منهم، ولكن شوفوا كي دايرين البنات. شوفوا هادشي راه ما كيكشفش اكسيون، ما كيكشفش هكا كيبقى. شوفوا كديروا فيهم هنا لي بارفيم، بغيتو ديروا فيهم لي بيجو ديالكم. هنايا راه كاتبين حنا عريبان كنديروا فيهم ميمي
المهم الغزالات انا هادشي كيسعرني، كنشوف شي حاجه صفرا صافي عيني هي ما كيبقاوش بلاصتهم والله العظيم. هادو البنات قالت لي صاحبتي ناخذوا 3، قلت لها ناين علاش ناخذوا حنا 3؟ هادو متوسطين ماشي صغار، كون كانوا صغار متفقه معاه، ولكن هادو متوسطين. هي عندها الكري، هي خدات النقري وانا خديت اختي الجولد. انا مسعوره على الجولد، قلت لها هادو غنديروهم غيتحطوا في الطبله، غيتحطوا معاهم الصواني عاوتاني صفرين، وانتي عاوتاني عندك صواني اخرين عاوتاني حطي معاهم الصواني عاوتاني ديال النقري، غيجي داكشي حلو، غتجي وحده من هنا وحده من هنا. اما الا جاو 3 كيجي داكشي معربي، كيجي ترو شارجي في الصراحه. اولا ديروا فيهم الشوكولات، ديروهم في القناتيات نتاع الصالون، تحطوهم فوق الطبله، يعني كيتستعملوا لعدة حاجات، يعني ماشي غير حاجه وحده. انتم البنات ناري شفتم انا ونصاونا نحوال، لقيت واحد صاحبتي حتى هي العفريته والله كما كنا لقيناها كاع ما ناخذهم، لقيتها قلت لها يا ناري في لقيتي قالت لي راه كاينين في الكرتونه، اودي فينا كرتونه، قالت لي راه سيري في الشارع يعني جينا تلقاهم. يا اختي مشيت اختي جبت اختي درت شرع يديا يا اختي وجبت من الكراطن داكشي باقي حتى ما تستفختي، زيد داكشي باقي ما مستف ما والو في الكراتن. المهم الغزالات ديالي شوفوا كي دايرين فنين، كيحمقوا غزالين، حمقوني يا اختي. وانا اختي عزيز عليا الكولد، فين ما بانت لي شي حاجه صفرا كتشعشع يا اختي كنقول هي ولا الا. الله يعفو عليا يا اختي من من بوصفيره، الله يعفو عليا. دابا عرفتوا البنات، دابا بقوه ما كنشري الصفر كنشوف شي حاجه عاوتاني البنات في النقري كيبقى فيا الحال، لان النقري فيه ديكورات واعرين. كنقول صافي هذاك الفونت سيما الصغير، هذاك الصالون الصغير ديالي اللي باقي ما فرشتوش، ان شاء الله غادي حتى هو غندير ليه البلاطه، غندير ليه النقري، اي حاجه ديكوراسيون اي حاجه غنديرها ليه في النقري. الدار كلها رديتها صفرا، الله يعفو يوتيوب كلشي مكتوب. حنا العيالات كنا نحمقوا على اختي على المعن اللي قالت لك ما كنحمقش عليها، وهذه كتكذب عليك. كنا كنحمقوا على المعن من غير الا شي وحده ما لقاتش الجهد. المعن حنا العيالات كنشوفوهم العينين كيخرجوا كيتقلبوا، انا بعدا عينيا ما كيبقاوش. انا شفتهم عند صاحبتي تلاقيتها تما وقلت لها يا امي انت فين لقيتيها جوج مرات انا كنمشي لهم كنلقاهم عيالات زعما تبارك الله عليكم، كنلقاكم مشيتوا فزتوا بهم، ولكن اليوم قولبتكم خديتهم من الكرتونه والله ما تحطها. المهم الغزالات صافي شحفت. المهم البنات غادي نمشي، عيطات ليا كيندغارتن، بنتي عاوتاني متوسطه مريضه، قالوا لي طالعه لها السخانه 39. هاد البرد هذا اللي دخل فجاه قتلهم مساكن الدراري الصغار. المهم الكبيدات ديالي، نتمنى الفيديو يكون عجبكم، نتمنى نكون كنجي خفيفه على قلوبكم، نتمنى نكون زعما كتستافدوا معايا، نتمنى نكون كنعطيكم واحد الطاقه اللي هي ايجابيه. شكرا لكم بزاف، كنموت عليكم. انا واحد الانسانه اللي جد شعبيه، كنحماق على ولاد الشعب، كنموت على الناس المتواضعين. شكرا على كلشي ديالكم، نموت ونحماق عليكم والله العظيم. الا راكم عندي هنا في القلب اقسم بالله العظيم راكم خواتاتي اللي ما ولدتهم لي امي، ومتوانسه معكم. وحتى انا كنفرح وكنبقى حاضيه الفيديو، وكنبقى حاضيه لي كومونتير وشكون كومونطا وشحال من لي لايك درتوا ليا، وكنبقى خارجه داخله والله كنبقى مدهيه، كنبقى خارجه داخله الفيديو كنشوف شحال طلعوا لي الناس، شحال ديال لي لايك عطيتوني، شحال ديال لي كومونتير كتبتوا لي، والله القسم شكرا لكم بزاف والله العظيم. كنموت عليكم، خليكم ان شاء الله حتى الفيديو جديد. قولوا لي المره الجايه شنو الفيديو بغيتو، شنو اللي بغيتو جديد، شنو اللي بغيتوني نصايبوا لكم حتى نتوما باش تساعدوني في الافكار. وموح عليكم ان شاء الله حتى الفرصه مقبله ان شاء الله.